علاش الحكم راموس المكسيكي ما حسبش لينا ضربه جزاء اللي كانت واضحه وما كان فيها حتى شي خلل، اللي كانت في الدقيقه 26 كنا خاسرين امام فرنسا بواحد لزيرو. شوفوا معايا اللاعب الفرنسي كيفاش ضرب بوفال داخل مربع العمليات. والسؤال اللي كيطرح هنايا علاش الحكم المكسيكي ما صفرش وعطانا بيلانتي، لانها كانت واضحه. وبالعكس عطى خطا للمنتخب الفرنسي وكملها وجملها، عطى صفرة لبوفال اللي كان من المفترض تكون بيلانتي ديالو. وبين وضوح الشمس ان هذا الحكم المكسيكي بغى يطيح المنتخب المغربي ويطلع فرنسا للفينال. الصراحه كانت مجزره تحكيميه داخل هذه المباراه ما بين المنتخب المغربي وفرنسا، لانه كون حسب لينا بيلانتي ديال بوفال كنا غنتعادلوا مع المنتخب الفرنسي في الدقيقه 26 وكانت غتكون نتيجه اخرى في المباراه. واللي حير معظم الخبراء ديال التحكيم في العالم كامل وان اللاعب الفرنسي هو اللي ارتكب خطا ضد بوفال داخل مربع العمليات، ونظر الحكم هو يعطي البوفال الصفرة ومريق لا دخلنا، واحتسب خطا للمنتخب الفرنسي وضيعنا وظلمنا في هذا البيلانتي اللي كانت ديالنا. هذا القرار التحكيمي اثر بشكل كبير على المنتخب المغربي داخل المباراه، لانه كنا عطانا ديك ضربه الجزاء كنا غنتعادلوا ويقدر يكون الماتش ديالنا. كاملين غنتسائلوا وغنقولوا علاش الفار ما تدخلش في الخطا ديال الحكم المكسيكي، علاش ما وقفوهش وما قالوش لي اودي راك غلط اجي وشوف الفار وشوف اللقطه راه فيها ضربه جزاء. ولكن الفار واللي فيه وما خصهم يدار لهم فار تما باش يشوفوا شنو كيديروا. ما تدخلش في الخطا ديال بوفال وزاد كمل وجمل عاوتاني. ما تدخلش في الخطا ديال سليم املاح وحتى هو داخل مربع العمليات. المدافع الفرنسي تشاوميني تدخل على سليم املاح داخل مربع العمليات فاش كانوا غيلعبوا ركنيه، وهذه حتى هي كانت بيلانتي واضحه وضوح الشمس لا نقاش فيها. هاد جوج اخطاء تحكيميه خلقوا بلباله وضجه كبيره في العالم وخصوصا في الساحه الرياضيه، وعلى راسهم كولينا رئيس لجنه الحكام. غنشوفوا اشنو قال بالحرف على هاد المجزره التحكيميه ضد المغرب. صرح الحكم كولينا وقال بالحرف انه للاسف الشديد مازال باقيين حكام في الفيفا كيكيلوا بمكيالين. وفسروا نتوما اشنو هادي كيكيلوا بمكيالين، ما تنساش تخلي لي في التعليق اشنو فهمتي منها. هاد التصريح ديال كولينا هو تصريح خطير جدا. تخيل معايا انه رئيس لجنه الحكام كيعترف بهذا الخطا التحكيمي وكيقول ان الحكم المكسيكي ما كانش محايد في هذه المباراه هذه. وزاد قال كولينا علاش الحكم المكسيكي ما صفرش لضربه جزاء ديال المنتخب المغربي، وكيقول انا ما فهمتش علاش الفار ما تدخلش في هذه اللقطه ديال بوفال وما تدخلش في اللقطه الاخرى ديال املاح. وعاود قال ان لجنه الحكام بالفيفا غتفتح تحقيق على هذه اللقطه هذه مع حكام الفار ومع الحكم المكسيكي، وان هذا الحكم المكسيكي وحكام الفار غيتمنعوا من انهم يحكموا في شي مباراه اخرى حتى يسالي التحقيق اللي غتفتحوا لجنه التحكيم في الفيفا. قررت لجنه الحكام بالاتحاد الدولي في الفيفا انهم غيوقفوا 50 حكم شاركوا في مونديال قطر 2022، من بينهم 16 حكم مع المساعدين ديالهم اللي كيوصل العدد ديالهم 30 حكم مع 4 الحكام ديال الفار يحكموا المباراه ديال المنتخب المغربي وفرنسا. وعلى حسب لجنه التحكيم ديال الفيفا كتقول انها من بعد غتنشر الاسباب الحقيقيه علاش وقفت هاد الحكام. الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم احتجت على الفيفا وعلى تعيينها لهذا الحكم المكسيكي، وراسلت هيئه التحكيم ودارت تقرير اللي فيه جميع الحالات اللي كانت ضد المنتخب المغربي، ومن بينهم جوج بلانتيات اللي ما تحسبوش للمنتخب المغربي. واحتجت الجامعه على حكام الفار اللي تاهما ساهموا في هذه المجزره التحكيميه اللي تعرض لها المنتخب الوطني. السؤال اللي كيطرح دابا هو كيفاش غتفاعل الفيفا مع البلاغ والتقرير ديال الجامعه المغربيه اللي هو تقرير احتجاجي ضد الحكم المكسيكي وضد حكام الفار. واش الفيفا غتكتفي فقط بانها توقف الحكم المكسيكي وتعاقب حكام الفار، ولا غيكونوا شي قرارات وحدين اخرين؟ العلم لله. ومن وجهه نظري انا ورأيي الشخصي هو ان الفيفا تقدر توقف غير حكم المباراه وحكام الفار وتعاقبهم وصافي ومريضنا ما عنده باس كانه شيء لم يقع. تقدر تكون شي قرارات اخرين ما عرفتش، كل شيء ممكن. اعطوني رايكم في لي كومونتير اشنو كتوقعوا يكون. ديروا معكم اخوتي واحد جيم للفيديو وبارطاجيو الفيديو باش يوصل للناس اخرين، واشتركوا الا كنتم ما مشتركينش. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله.